مواطنيه من تخرج من داركم، من داركم من حداك امك وتعنق وتبوسس تقول لك سير اولدي الله يرضي عليك، ومن تخرج انت للزنقه وتلقى صاحبك تيتسناك في الطريق، ومن تخرج للقهوه وتجلس تلقى صاحبك تيعنقك صاحبك ويفرح بك وينشطك. وباش نزيدك واحد الحاجه اللي ما تقدرش عليها، هي من تموت شكون اللي يهزك ويترحم عليك. الدولة الفرنسية ترفض لك جنسية اللجوء السياسي وترجع عندنا للمغرب، وفي المغرب ما غنعايروكش، نتمنوا ملي تقلب على شي خدمة تولي حلاقي في مراكش. تتشبع بالوطنية وكتشبع بالقيم وكتشبع بالاخلاق وكتشبع بمجموعة من الحوايج اللي هي غادا تنفعها في حياتها. انت ما كنتي غايب ولا كان راسك قاصح. خويا المهدي تنشكرك بزاف بعدا، تنشكر الحدث 24، تنشكرك كمغربي بعدا، حيت انت استضفتيني اليوم غنجاوب على واحد خاينه. هز واحد الفيديو ديال اللايف ديالنا البارح، هو اللي غنقصدو نيشان اليوم، هو راضي الليلي. نعتنا ونعت الدراري صحابي ونعت الجمعيه كامله بالمضاويخ. انا نجاوبك من هنايا ونكليخ بهذا المصطلح، الا كان كليخ باش تعرف واحد الحاجه. وتحيه من سيمون سيف السلاوي اللي هو رئيس اللجنه ديال الفيروسات، وتحيه المرحوم عبد الله شقرون باش نجاوبك باشخاص نقيسك شويه. الناس اللي عندها مستوى خلات تاريخ وخمس خلات تاريخ، وتاريخ اللي ما تقدرش توصل له انت وما يوصلوش للانفصاليين. عرفتي علاش؟ حيت تربيه مغربيه، تربيه مغربيه وشاربه في الدم ثقافيا وسياسيا وما الى ذلك. وكنت تعرف شنو هي المواطنه وشنو هي المواطنه اصلا. كون خصك تمشي المخيمات تندوب بعدا بلا ما نذكر لك بزاف المخيمات اللي منهم الصومال اللي بؤر التواصل باش تعرف تما شنو هي المواطنه. المواطنه هي من تخرج من داركم من حداك امك وتعنق وتبوسس تقول لك سير اولدي الله يرضي عليك، ومن تخرج انت للزنقه وتلقى صاحبك تيتسناك في الطريق، ومن تخرج للقهوه وتجلس تلقى صاحبك تيعنقك صاحبك ويفرح بك وينشطك. وباش نزيدك واحد الحاجه اللي ما تقدرش عليها، هي من تموت شكون اللي يهزك ويترحم عليك. هذه الميساج اللي شكون اللي تموت وندفنوك سما وما واخا يخلصوا عليك لاسيرونس ديال فرنسا اللي صدر فرنسا. وتحيه منا للجاليه، حيت ما تقدرش، حيت فرنسا عندها خير على ولاد البلاد. حنا نهضروا على الانفصاليين اللي هما الجزائريه، نهضروا نقصدوك نيشان، نقصدك انا كشباده، حيت قبل كاع عرفتهم انني كشباده نور الدين، حيت زيتي عرفتي نهضر معاك دابا نواجهك في الحدث 24، حيت انا نواجهك مباشره، حيت قصيني وهزيتي فيديو من اللايف ديالي، اللايف اللي درتو انايا اللي انت قصتي به الجمعيه ديالنا اللي قصتي حدث وطني باش تعرف الوطنيه. حنا تنفرحوا بالصحراء مغربيه كمغربيه، حنا حيت مغاربه وتنعرفوا شنو هو الاصل. رضعناه في البزوله ديال والدينا ورضعناه من كنا صغار، شربنا الحليب البقره اللي ما تعرفهاش نتايا، وقال شربتي منها ولكن ما شربتي الرهج، شربتي اللبن. وباش نزيدك نتايا حيت قصدتي واحد الدري اللي هزيتي من الباج ديالي اللي هو صاحبي كما قلت لك صاحبي، هو لبى النداء اليوم الحادث 24، واللي هزيتي الفيديو ديالي انا وياه اللي كان في اللايف ديالي وهو حدايا اللي غنقدمو لك دابا، حيت هو قصدك كما قصدتي اللي سميتيه هو بعياش وبان فرنسا، قصدك حيت عنده خوف في فرنسا حتى هو وعايش ويشرح لك شنو يقدر يشرح لك اكثر. السلام عليكم ورحمه الله، وشكرا الاخ الحدث. حنا بغينا نوجه واحد الرساله للاخ الراضي اللي نعتنا. حنا بغينا نقولوا له باننا ما خرجناش هكاك، حنا خرجنا المواطنه وحب الوطن وحنا ملكيين، وهذا الشيء هو اللي خرجنا وخلانا ندافعوا على الفكره ديال الامريكان اللي اعترفوا بالسياده ديال المغرب، وحنا وطنيين. وهذا الوطن اللي حاقروا انت راه بوحديتك، حنا راه 34 مليون واحد كلنا تنبغيو الوطن، بقيتي انت بوحديتك ما كاينش مشكل، ما عندناش نتوما عدد منكم. حنا حب الوطن عندنا في القلب، وغنخرجوا وغنزيدوا نخرجوا وغنديروا شي حاجه اللي اكثر من هذا الشيء. وباغي ننبهك باننا درنا دعوه قضائيه عليك انت، وغادي نحطوها ان شاء الله من هنا اثنين تكون واجده. بهذا النعت اللي نعتينا به، راه انت راه ماشي ما انت مغربي، ما انت مع جبهه البوليزاريو، انت راه وليتي في بلاد اخرى. السلام عليكم، تنشكروا الاخ المهدي الحدث 24 وجميع المسيرين ديال هذا الحدث هذا على الاستضافه ديالو لينا. من هذا المنبر حنا بغينا نهضروا على السيد الراضي الليلي اللي وصف الشعب بالشعب الكليخ. وصفنا حنا، انا بصفتي كعضو مستشار في جمعيه ريحان للتنميه المستدامه والمواطنه، اللي بغيت نقول لك السي الراضي الليلي. ومن هذا المنبر بغيت نقول جميع خوتي المغاربه داخل الوطن وخارج الوطن
اللي بخارج الوطن في راسه، واخا تشوفوا السي رادي الليلي ما تهضروش معاه، قولوا له تنشكروك، واخا انفصالي ما تهضروش معاه، لان ان شاء الله حنا متاكدين وما غنطلبهاش انا من ماكرون. الحمد لله الميساج ديالي وصلوا لك الاصدقاء ديالي، كما ان ركزت على الميساج اللي وصل لك السي سعيد مصباحي امين العام ديال امين المال ديال الجمعيه ديالنا، لان هو وصل لك الميساج بصوره قرانيه الحمد لله. المهم واخا تكون انفصالي ربما تكون راك مسلم، راك سميتك راضي، المهم راك مسلم، غتعرف بان الله سبحانه وتعالى الاقوال اللي تقول في القران راه هي اللي كاينه. ومن هذا المنبر السي رادي الليلي، الاصدقاء ديالي كاملين، السي عبد الرحيم السناوي، السي سعيد قنون، السي جلال الاشبيك، فؤاد الكهان الماستر، سعيد مصباحي يمشي معك في الايات الدينيه، يعني هذاك الشيء مصدر موثوق. انا اش نقول لك، ما غنطلبش من ماكرون باش ما يعطيكش الجنسيه ديال اللجوء السياسي، انا تنطلبها من الله سبحانه وتعالى، تنقولها من قلبي وتكون بيبان السماء مفتوحه، ان في الاخير الدوله الفرنسيه ترفض لك جنسيه اللجوء السياسي وترجع عندنا للمغرب، وفي المغرب ما غنعايروكش. نتمنوا ملي تقلب على شي خدمه تولي حلايقي في مراكش دير الحرقه. وعندي خالتي في مراكش قسما بالله في ايزيكي، عندي خالتي ختمي في مراكش، وغنجي عندها شهر ونبقى نجي يوميا نتفرج في الحلقه ديالك، وملي يدوروا معاك تا تسالي انا الاخر نعطيك 1000 فرنك ونقول لك سي رادي هذا هو الشعب الكليخ. والسلام عليكم. السلام عليكم، تحية للجميع، تحية لكل مغربي حر، تحية للمغاربة داخل وخارج الوطن. هذا الحضن الجميل اللي جمع مكونات وأطياف الشعب المغربي من أمازيغ وعرب، من مسيحيين ويهود، وشكل لنا وعطانا هذه الفسيفساء الجميلة، وعطانا هذه اللوحة الجميلة اللي جمعتنا كاملين. الحمد لله المغرب ضارب في القدم، وهذه اللي كتغيظ اعداء الوحده الوطنيه. ضارب في القدم، عنده تاريخ، عنده ثقافه، عنده الحمد لله خلفيه حضاريه ضاربه في القدم كيف ما قلت. هذا المغرب اللي لقى ودائما عنده اعداء كيخرجوا له من كل الجوانب، اعداء ديال الوطن، اعداء ديال الحضاره، اعداء ديال الثقافه المغربيه. اليوم كيجمعنا هذا اللقاء ديال جمعيه ريحان للتنميه المستدامه والمواطنه، اللي خرجت وعبرت على الفرحه ديالها يوم الاحتفال باعتراف الدبلوماسيه الامريكيه على لسان رئيس دونالد ترامب بمغربيه الصحراء، واللي خلى بزاف ديال الاصوات والابواق والبكتيريا كتخرج اعلاميا وكتقصف الدوله المغربيه. من بين هاد الناس هادو كاين هما بزاف كيقصفوا المغرب وكيضروا بالشعب المغربي وكينعتوه باوصاف دنيئه واوصاف خايبه. من بينهم سي محمد الراضي الليلي المغربي الصحراوي الاصل، ولد قليميم من قبيله التوباليين، اللي هذه القبيله هذه اللي سخطت عليه وتبرأت منه حتى الوالده ديالو، وتبرأ منه الشعب المغربي، تبرأنا منه حتى حنايا. انت مسخوط الوالدين، انت مسخوط الشعب، انت مسخوط الله، وانت مسخوط القياده. حنا كجمعيه حقوقيه، جمعيه ريحان للتنميه المستدامه والمواطنه، ما جيناش ندافعوا على مؤسسه الدوله او لا القياده، حنا جينا كندافعوا على الشعب المغربي اللي حنا جزء منه. المتابعين ديالك في الصفحه، سواء في الصفحه او في القناه، كلهم من مخابرات ديال العدو المغربي، هما اللي واقفين، هما اللي مشارجين ديك الصفحه. كون على يقين ان حتى شي مغربي ما كتعجبو الطريقه ديال الالقاء ديالك في القناه ملي كنتي هنا في دار البريهي. انا شخصيا عمري ما تبعت شي نشره ديالك، لانني ما كتعجبنيش شخصيا طريقه الالقاء او طريقه الاداء ديالك النشره، يعني نيفو طايح، المستوى طايح. لو كنتي موهوب وفي المستوى، اول حاجه غتحط رجلك في فرنسا، غطير بك بعض الجرائد الالكترونيه او القنوات او حتى يعني المؤسسات الاعلاميه الكبيره بحال فرونس 24 ولا BBC ولا حتى ربما الجزيره العربيه، سكاي نيوز العربيه، لانك ماشي في المستوى. انت كتنتظر او كتستعطف الدوله الفرنسيه كتعطيك هذاك الفتات ديالها اللي كيوصلك شهريا وكتضرب في شرفاء المغرب. حنا ماشي عاجبنا الحال، حنا كاين مستوى، كاين واحد المشكل ديال الفساد في المغرب، في اي دوله في العالم عندها هذا المشكل هذا، ماشي عندنا حنايا. المهم المشكل ديالي انا معك بعدا شخصيا هو مني هزيتي داك اللايف ديالي وحطيتي وركزتي على واحد الجمله قلتها ديال فرنسا فيها
الصنادق كيعيشوا فيها الجاليات. انا ما قلتلكش غار، انا قلت غا. انا ديك الكلمه ديال غا كنتي مغربي غتفهمها شنو هي غا. فرنسا انت عايش في باريس، راه ما عايش في وسط باريس، ما تقدش على باريس. باريس النيفو ما تقدرش باش تعيش في ديك باريس، لان خصك تكون في المستوى باش تعيش في باريس. انت كتمشي، انا قصدت الغيران او الصناديق اللي كيعيشوا فيها في الضواحي ديال فرنسا. اي واحد كيوصل لفرنسا تيقول لك انا راه عايش في باريس. باريس راه ما تقدرش توصل ليها وما تقدرش تعيش فيها وما تقدرش تجيري حياتك فيها. كندوز الكلمه الرئيس الجمعيه السي عبد الرحيم السناوي. تفضل سي عبد الرحيم السناوي. شكرا لهذا المنبر اللي غادي نوصلوا به الرساله للشعب المغربي. والاخ نقولوا لك الاخ باش تعرف ان حنا راك كرامه، ما غاديش نعيروك. انت ماشي صحراوي وكتهضر بالحسانيه، حتى خرجتي من دار البريهي عاد وليتي تهضر بالحسانيه باش تعطفهم. ملي كنتي خدام في دار البريهي كنتي تهضر باللغه العربيه، وكنتي تهضر بالدارجه ديالنا. دابا عاد وليتي تهضر باللهجه الحسانيه. وثاني حاجه اللي غنقول لك السي راضي ليلي، علاش هزيتي الفيديو وحطيتيه عندك وقلتي شعب الكليخ؟ المغاربه في شعب الكليخ. الاستاذ فؤاد الماستر، الاستاذ جلال لا ليسونس، الاستاذ سعيد البكالوريا. هذا الشيء اليبوك، وعاد يجوا عندك عاد نوريك ناس اخرين والمستوى ديالهم فين واصل. شعب الكليخ. وكانوا في ذاك الاحتفال ناس عندهم الدكتوراه، كانوا بنات معنا عندهم الدكتوراه في ذاك الاحتفال. وهذاك الاحتفال عبرنا به على الفرحه وعلى الانتصار اللي حققته الدبلوماسيه المغربيه، وعلى المجهودات الجباره ديال صاحب الجلاله والمجهودات. وبغينا نوصلوا واحد الرساله لملك البلاد ان في الاخر المجهودات ديال المرحوم الحسن الثاني والمجهودات ديالك ما مشاش السودان. وحنا علاش فرحنا؟ هذاك المشكل عاشوا المغرب 45 سنه، انا في عمري 44 سنه. ذاك الاحتفال عندنا كان تعبير على الفرحه ديالنا بنجاح الدبلوماسيه المغربيه ونجاح مجهودات صاحب الجلاله وبغينا نقولوا ان مجهودات الحسن الثاني رحمه الله ما مشاش السودان. ومن هذا المنبر تنشكروا صاحب الجلاله وكنشكروا السيد ناصر بوريطه على مجهوداته تحت القياده الساميه لصاحب الجلاله. ومن هاد نزيد باش نوصل لك السي راضي ليلي. انا صحراوي مأصل، انا عندي الوالده ديالي من محمد الغزلان وجداتي من محمد الغزلان. عائله الطايع. جات جداتي في 53، قبل 53 جات في 1940 جات للدار البيضاء تزوجات ورجعت ولا جات في 53. هذا يدل على ان المغرب كانت عنده سياده حتى حاسب الشار، كانت عند المغرب سياده حتى الحاسب الشار. هذا تتعاودوا لي جداتي. ومنين مشات لنا الاراضي كانت جداتي تتعاود لينا تتقول لنا راه هذيك الاراضي راه كانت تابعه لينا. وحنا علاش فرحنا؟ هذاك المشكل كان داير لنا عائق في حياتنا، رغم انها تقول ما نربحوا والو ولا ما نربحوش ولا، المهم ارضنا تبقى هكاك خاويه. ارضنا وماتوا عليها شهداء ومشات عليها ارواح، زهقت عليها ارواح. وانت اللي واحد الكذبه اللي غادي نبين لك، اللي قلتي انت في 2013 ان السيد عبد اللطيف الحموشي تابع القضيه ديالك. عبد اللطيف الحموشي ما كانش مدير، ما كانش على راس المديريه. والسيد الياس المنصوري ما كنعرفش التاريخ ديالو فوقاش كان على ذاك الجهاز، ولكن انا باش نبين لك الكذوب ديالك ان في 2013 قلتي بان عبد اللطيف الحموشي تبع القضيه ديالك وهو تبعها عن قرب. ونزيد قضيه اخرى اللي غنوضح لك، انك انت قلتي راك مدوخ المخابرات المغربيه وشنو حطات وما شنو حطات. والله ما مدوخ على راسك، والله ما مسوق لك. وهذوك الدراري اللي كيردوا عليك راه باقيين غير صغار، غير مراهقين اللي ملي كدير شي لايف كتبقى تستهزئ، تبقى دير ديك وطلعوا العياشه العياشه. وشكون اللي كان عياش في الاول؟ ملي كنتي ترضع من البزوله كان المغرب مزيان، واخا ما عندكش مؤهلات المغرب اواك وكرمك، وكانت عندك كنتي تعيش في مستوى الحمد لله مزيان. وفي الاخر رجعتي تتقول راه المغرب فيه العبيد وفيه العياشه. المغرب ما فيهش العبيد، المغرب فيه الرجال وفيه الشرفاء وفيه الكرامه. وراه التاريخ يعبر عن ذلك، التاريخ يوضح ذلك. أنني ما نطولش على المنبر ديال الحدث 24 اللي تنشكروه بهذه المناسبه هذه على الالتفاته وعلى سعه الصدر ديالو، على انه عطانا فين نجاوبوا. ماشي نجاوب، هي في الحقيقه ما خصناش نجاوبوك،
في الحقيقه ما خصناش نجاوبوك، ولكن غير انت عطيتينا واحد الفرصه بين نبينوا للناس ديالنا، نبينوا لهم اننا كاين وطنيين. كما قلت المعيار ديال الوطنيه ما تيتباعش بالجرام اخويا، تيتباع بالدم. وإلا كنتي راجل ولا سميتك راجل، وإلا كنتي راجل وبصح واكل وشارب الدم ديال المغاربه، اجي اخويا غدا انا وياك غدا نتلاوحوا نمشيو لاسرائيل نحاربوا اليهود. انا نسمح في ولادي ونسمح في كل شيء ونمشي انا وياك نحرروا القدس. الا كنتي راجل، الا كنتي وطني. اما الا كنتي من دوك الناس اللي تيمشيو للسرزاق بالالحاد، واللي تيمشيو للسرزاق بالثقافات اللي ما عندنا علاقه بها، واللي تيمشيو للسرزاق بالحريات، واللي تيمشيو للسرزاق بالاقليات، انت راه واحد منهم. انت غنضيفك اليوم لان فقط الفرق لان انت واعر تميزتي انك ماشي وطني. هادشي العوريه ديالك في كاينه. انا باقي نقول لك انك من المغضوب عليهم، وعنزيدك انك من الضالين، وما نطلبلكش الهدايه لان الله لا يهدي من احببت، ولكن انك لن تهدي من احببت ولكن الله يهدي من يشاء. وشكرا لكم. السلام عليكم. معكم نائب الكاتب العام والناطق الرسمي ديال جمعيه ريحان للتنميه المستدامه والمواطنه. انا كنقول بالنسبه للنخبه هضرات ما فيه الكفايه، وانا ما غاديش نطول عليكم. ربما غادي نركز على هذه القضيه اللي كندير الرادي الليلي خدا الفيديو ديالنا ولاحو قال لك الشعب الكل. انا كنقول لك اودي بان الامتيازات ديال الوطنيه ماشي عند الفئه المثقفه، فهي الامتيازات عند جميع المواطنين عامه الشعب، سواء الاميين سواء الفئه المثقفه. الوطنيه هي حب الوطن، حب الام. يعني هما تياخذوها بهذه الصيغه هذه، انهم كتبغي باك امك راه كتبغي الوطن. الوطن حاطينه في هذه الوضعيه هذه. وانا كنقول لك من هذا المنبر هذا بارك عليك ما تستهزأ بالوطنيين، لان الوطنيين ماشي واحد وماشي جوج، الوطنيين 36 مليون مغربي ما غاديش تقدر تقاوم. وحتى ولو كانت عندك مؤهلات وكنت ومشيتي بعيد ولقيتي من بعض المساعدات من بعض الاعداء، راه ما غادي تحقق حتى شي نتيجه وما غاديش تصب لصالحك. وشكرا. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أولا بغيت أنا نشخص هذا السيد هذا عنده شي مرض في النشأة ديالو. هذا السيد هذا النشأة ديالو المحيط ديالو اللي عاش فيه، وربما إلا ما كانش هو محيط اللي هو فاسد أصلا هو راسو قاصح. لأن حنايا كيفاش تربينا مع والدينا ومع الآباء الثانيين اللي هما المعلمين، المدرسة كانت تعطي واحد الكم هائل من التربية والأخلاق على المواطنة، واحد الكم كبير. كانت تعطينا بحر اللي بغى ياخذ منه ما كتبانش شي حاجة فيه. وغادي نختم بواحد الآية قرآنية اللي انت حطيتينا في واحد الموقف اللي حنايا كنحياو منه. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إن لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة
وأولئك هم المهتدون. قصفتينا وحنا صابرين، وحنايا غادي نكملوا المسيرة ديالنا كجمعية اللي باغية بلادها، باغية تنهض، باغية تزيد لقدام، باغية روح ديال ولادها تكون مزيانة. وخير ختام ربي اللهم آتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا من شر هذا الخلق هذا، والسلام عليكم.